يلا يا ريس. حاضر يا فندم. معلش يلا بس عشان التلفزيونات بس. يلا يا ريس. يلا يا زين. يلا كده على الجوابات بقى عشان نشوف شغلنا. يلا كده يا محمد. عايز لا وانت. شكرا لكم. حد كلمه مصطفى هنشيل. خلاص انا هنزله لو حد اتكلم هنشيل، انما لو حد اتكلم